السلام عليكم. ما هي الدوال المثلثية؟ ومن وين جات؟ وكيف نقدر نستخدمها؟ كلمحة تاريخية عن الدوال المثلثية. علم حساب المثلثات كان له جذور في الحضارة المصرية والبابلية والإغريقية، وكان مستخدم في علم الفلك والملاحة وقياس المسافات. ومن أهم الأعمال في هذا المجال هي مبرهنة طاليس، اللي من خلالها حسب ارتفاع هرم خوفو، وأيضا نظرية فيثاغورس اللي تعتبر حجر أساس في هذا العلم. بعد كذا جاءوا الهنود واكتشفوا دالة الجيب وجيب التمام، واخذ المسلمين هاتين التالتين من الهنود وأضافوا لهم 4 دوال تم تعريفهم باستخدام المزولة. والدوال هي دالة الظل وظل التمام والقاطع وقاطع التمام. وبكذا صار عندنا الدوال المثلثية ال6 الموجودة إلى يومنا الحالي. من وين جاءت أسماء الدوال؟ جاء اسم دالة الجيب من كلمة جيبا، وهي كلمة من اللغة السنسكريتية، أحد اللغات الهندية القديمة، وتعني وتر القوس. لما تكون زاوية الشمس وحدة، طول الظل يعتمد على طول الجسم. كل ما كان الجسم أطول كان الظل أطول. لكن لو قسمنا طول الظل على طول الجسم راح تكون عندنا نسبة ثابتة مهما كان الجسم طويل أو قصير، وبذلك تكون دالة الظل هي نسبة بين طول الشيء إلى طول ظله. أما بالنسبة لدالة جيب التمام، فمتممة أي زاوية حادة هي زاوية حادة بحيث يكون مجموع الزاويتين 90 درجة. يعني إذا عندنا زاوية 60 درجة متممتها زاوية قياسها 30 درجة. ومن هنا بنلاحظ أن جيب 60 درجة يساوي جيب تمام 30 درجة، وهذا ينطبق على ظل التمام وقاطع التمام. كيف تم تعريف هذه الدوال؟ يمكن تعريف الدوال المثلثية على أنها عبارة عن نسب لأطوال أضلاع مثلث قائم الزاوية. لما تكون عندنا زاوية حادة بمقياس ثابت في مثلث قائم الزاوية، بنلاحظ أن النسب بين أي ضلعين في هذا المثلث راح تكون عدد ثابت مهما كان حجم هذا المثلث. يعني لو عندنا مثلث قائم الزاوية وفيه زاوية حادة بمقدار 30 درجة، طول الضلع المقابل للزاوية دائما يكون نصف طول الضلع المقابل للزاوية القائمة مهما كانت أطوال أضلاع هذا المثلث. ومن هنا جاء تعريف الدوال المثلثية ال6 كالتالي. لو قلنا أن الزاوية الحادة اسمها ثيتا، والضلع المقابل لها نسميه المقابل، والضلع المجاور لها نسميه المجاور، والضلع المقابل للزاوية القائمة نسميه الوتر، يكون تعريف الدوال المثلثية كالتالي. جيب الثيتا يساوي المقابل على الوتر، وجيب تمام الثيتا يساوي المجاور على الوتر، وظل الثيتا يساوي المقابل على المجاور، وظل تمام الثيتا يساوي المجاور على المقابل، وقاطع الثيتا يساوي الوتر على المجاور، وقاطع تمام الثيتا يساوي الوتر على المقابل. بعدها تم تعريف الدوال المثلثية على دائرة الوحدة، وصار مجالها مجموعات الأعداد الحقيقية، لأن أي عدد حقيقي ممكن مثله كنقطة على دائرة الوحدة. بالمناسبة، دائرة الوحدة هي دائرة طول قطرها 1 ومركزها نقطة الأصل، وأي نقطة على دائرة الوحدة تمثل مقياس زاوية مركزية بوحدة الراديان، إما بالاتجاه الموجب أو بالاتجاه السالب. بالتالي أي عدد حقيقي t راح تقابله زاوية مركزية t،
ونقطة على دائرة الوحدة لها الإحداثيات x و y. والدوائر الثلاثية الستة معرفة على العدد الحقيقي t باستخدام هذه الإحداثيات x و y زي ما تشوفون قدامكم. وبكذا بدال ما أن الدوائر الثلاثية معرفة على الزوايا من 0 إلى 90 درجة أو من 0 إلى باي على 2 بحساب الراديان، امتد تعريفها على طول خط الأعداد الحقيقية، واكتسبت صفة الدوال الدورية. تطبيقات الدوال المثلثية. تستخدم الدوال الثلاثية في حساب قياس أحد أضلاع أو زوايا مثلث، وهذا مفيد في إيجاد ارتفاع جبل أو مبنى أو عمق بحر أو عرض نهر أو غيرها من التطبيقات المماثلة. وتم استخدام حساب المثلثات في علم الفلك في الماضي لتحديد موقع الشمس والقمر والنجوم ووصف المدارات الكواكب والتنبؤ بالكسوف والخسوف، بالإضافة إلى استخدام علم المثلثات في الملاحة وتحديد المسارات وتحديد المواقع باستخدام الأقمار الصناعية. طبيعة الدوائر المثلثية الدورية يخليها مثالية لوصف الحركات الترددية أو الدورية أو اللي يسمونها الهرمونية، مثل حركة البندول أو حركة الزنبرك أو الموجات بشتى أنواعها. حساب المتجهات معتمد على الدوائر المثلثية، والمتجهات زي ما ذكرنا في فيديو سابق تحتوي على كمية واتجاه ومستخدمة بشكل كبير في الفيزياء، بالإضافة إلى العديد من التطبيقات في البصريات والميكانيكا والكهرباء والبرمجة. شكرا على مشاهدتكم. وإن كان في موضوع في الرياضيات حابين تعرفون عنه أكثر أو تبون تعرفون إيش استخداماته في الحياة، أرجو أنكم تذكرون لي في التعليقات. والسلام عليكم.